متابعين الأبطال، تشاهدون اليوم الأيل الذي كسر الجن إحدى قرنيه، إلى الدمية التي تحركت رأسها بطريقة مرعبة، وحتى كرة الضوء التي دخلت إحدى المنازل وتسببت بدمار كبير والكثير. تابعوني حتى النهاية، فهنا تشاهدون كل جديد في عالم الرعب فقط مع العالم الخفي. رصدت كاميرا المراقبة بإحدى الشوارع شيئاً مرعباً، فلقد صورت حيوان الأيل وهو يتجول بالشارع، ثم توقف وأخذت رأسه بالتلوي يميناً ويساراً، وكأن أحداً خفياً يمسكه من قرنيه. بعدها كسر قرن الأيل وسقط على الأرض، وفر الحيوان هرباً. فهل تعرض لأذى من الجن؟ أخبروني بآرائكم في التعليقات. بإحدى الطرق الريفية الهادئة، التقطت إحدى كاميرات المراقبة المثبتة على الطريق سيارة متوقفة على جانب الطريق، ويقوم سائق السيارة بتفقد شيئاً ما بالسيارة، وفجأة حدث ما لم يتوقع. ظهرت شخصية شفافة خلف ظهر الرجل، وكأنه دفع الرجل من ظهره، أو لربما تلبسه ذلك الظل الشفاف. نظر الرجل حوله ليعرف ما يحدث، فلم يجد أي شيء، لأنه بالفعل اختفى. قام أحد الأشخاص بتسجيل مقطعاً حقاً مرعباً. يجلس هذا الشاب واضعاً دمية على قدميه وكأنها طفلاً، ويقوم بلعب لعبة على جواله، وفي تلك الأثناء شعر برأس الدمية تتحرك على صدره وكأنها طفلاً سعيداً ومبتهجاً. نظر الشاب للدمية ليتأكد هل تحركت، فرفعت الدمية رأسها ونظرت هي أيضاً له، ففزع الشاب ورمى الدمية بعيداً. ومع تكرار مشاهد الدمى المرعبة، أيقنت أن الدمى غالباً ما تكون مكاناً مناسباً للجن، والله أعلم. فذلك الرجل يمتلك دمية يطلق عليها اسم مولي. يقول أنه وأثناء تصويره المقاطع بالتيك توك يلاحظ تحرك دميته، لذلك قام بتسجيل مقاطع عديدة تثبت تحركها. ففي هذا المقطع قامت بتحريك قدمها، وفي مقطع آخر قامت بتحريك رأسها وكأنها تسخر من صاحبها. Last night there was very little that happened. I checked the tapes. Fast forward through most of it, but she didn't move. She didn't move at all. وبأحد المقاطع رمى عليها صاحبها الريموت، فأظهرت دفاعاً عن نفسها بيديها، ففزع صاحبها من ذلك. فادعى متابعي بأن هناك آلية ما تحرك تلك الدمية، فبدأ بتفحص الدمية أمام الكاميرا، فهي دمية قماشية ولا يوجد بها أي أسلاك تمكنها من تلك الحركات التي تقوم بها. وحينما قام بتثبيت كاميرا عليها لتدوين تحركاتها، بالفعل قامت بالكثير من التحركات الغامضة والمرعبة. بعض الشباب المستكشفين وأثناء تواجدهم بإحدى المنازل المهجورة قاموا بعمل بعض الطقوس لاستدعاء الأرواح المتواجدة بالمكان، لكن ما حدث معهم كان صادماً. فلقد حضرت أحد الأرواح الخبيثة التي تسكن المكان، ولكنها للأسف تلبست أحدهم،
وبدأ بإصدار أصوات وحركات غريبة ومرعبة، مما أثار الرعب في قلب باقي الفريق. من إحدى النوافذ المغلقة دخلت كرة غريبة وغامضة من الضوء بأحد المنازل. صاحبة المنزل أمسكت هاتفها وبدأت بتصوير ذلك الشيء الغامض. بدأت الكرة تتجول بأركان المنزل وهي تطفو في الهواء، ثم ما لبثت أن دخلت غرفة بها تلفاز يعمل، حتى اضطربت الكرة وخرج شعاع من التلفاز ليلتهمها، مما تسبب في دمار كبير بالمكان. بإحدى الغابات المهجورة بالمكسيك وبمنطقة مهجورة لا يوجد بها سوى منزل يشاع أنه لساحرة. ذهب فريق من المستكشفين لزيارة المكان، فشاهدوا كرة ضوء حمراء ساطعة تطفو وتتجه لمنزل تلك الساحرة. وبعدها بدقائق لاحظوا من بعيد جسداً يتحرك في الظلام، فلا أحد يجرؤ على الاقتراب من تلك المنطقة التي تحيط بمنزل تلك الساحرة. بأحد المتاجر رصدت كاميرا المراقبة شيئاً غامضاً، ففي المساء وبعد إغلاق بوابة المتجر بالسلاسل والأقفال حدث شيئاً غير متوقع. فها هي بوابة المتجر يتم فتح أقفالها بكل سهولة بواسطة شيء خفي. فهل من فتح البوابة كائنات ما وراء الطبيعة أم ماذا تعتقدون؟ أخبروني برأيكم في التعليقات. هذا المنزل تقول صاحبته أنه مسكون بأشباح عدوانية، فهي تجد الفوضى تعم المطبخ خاصة، فقامت بتركيب كاميرا لمراقبة ما يحدث. فالتقطت الكاميرا تحركات غامضة وفوضى عارمة تقوم بها تلك الكائنات الخفية، حتى أن أحد الأجهزة الكهربائية أضاء نورها بالرغم من عدم توصيلها بالكهرباء، ثم تم إسقاطها أرضاً. وفي لقطة أخرى لنفس المطبخ فتحت الخزانة وبدأت الأشياء تتساقط كما لو كان أحد ما يقذفها من الداخل، حتى أن هناك شيئاً صلباً قذف منها تجاه الصورة المعلقة على الحائط أمامها ليكسرها، وتعم الفوضى كل المكان. قامت إحدى السيدات بالتوقف أمام سيارة وبدأت بالتقدم نحوها، ثم فجأة تحولت لضباب ثم اختفت. فزع من كان بالسيارة ونزل الرجل ليتأكد من أن ما رآه حقيقياً، وأن تلك السيدة ما كانت سوى سراب. هذا الطفل كان يجلس ويسجل أغنية يغنيها وكل الأمور على ما يرام، ولكن حدث معه شيئاً مرعباً ولم ينتبه له، فلقد ظهر ظل أسود على الحائط يعبر بجانبه ولم ينتبه له. لكن الأمور لم تنتهي عند هذا الحد، فأثناء استكماله لأغنيته فتح الباب الذي بجانبه وحده،
ويبدو أنه لم يتواجد أحدا معه، لأنه عند فتح الباب بدت الصدمة على وجهه، وقام ليتفحص الغرفة ثم عاد حينما لم يجد شيئا. بإحدى المتاجر رصدت كاميرا المراقبة تحركات غامضة تحدث دائما في الليل بعد إغلاق المتجر، فها هي الكراسي تتحرك وتسقط بعض العلب. وبكاميرا أخرى تتساقط بعض الكتب عن الأرفف دون أن يمسها أحد. لكن المرعب قادم، فبأحد أركان المتجر توجد بعض الدمى الموضوعة بصندوق زجاجي. استدارت الدمية التي كانت جالسة وبدأت بهز قدميها وكأنها بشرية. هل تتذكرون الرجل الذي استأجر شقة مسكونة والتي وجد بها صندوق به مومياء صغيرة؟ تحدثت عنه بفيديو سابق. قام هذا الرجل برفع فيديو آخر يظهر فيه صندوق المومياء يفتح بابه من تلقاء نفسه، ثم يتحرك للخلف ويغلق الباب وحده. وبمقطع آخر يقوم الرجل بقذف كرة في ذلك الممر، وسرعان ما عادت الكرة له وكأن هناك من يقذفها نحوه. ولكي لا يظن أحد أنها خدعة وهناك من يختبئ بالداخل، قام بتصوير كامل المكان، وفعلا لا يتواجد أي شخص بالمكان. Two angles in front, as you can see. Okay, this door is closed. Right here, you see this? Nobody's here. Behind there, in this unit, as you can see, at this corner of the room. Opening this door. Nobody's here. Nobody's here. Nobody's walking. Nobody's crawling. Opening this angle here. I will show here, as you can see. I will show here again. Nothing. The lake's behind me, as you can see. Okay. Nobody's on this angle. You see this? I'm telling you, I'm not alone. وحينما ذهب للخارج فوجئ بباب الحمام مفتوحا رغم قيامه بإغلاقه. وفي النهاية أتمنى أن تنال المقاطع إعجابكم. كانت معكم ولاء محمد، في أمان الله.